Bon راني عاودت وليت. Donc ال professionnalisme عند العرب، قلت لكم رحنا عند ال mécanicien. على رحت عند ال mécanicien دروك، خويا سلف لي l'auto، صح. جيت نقاري، كان trottoir كيما نقولوا حنايا، نقول تروطوار في Alger. ايا وهذاك تروطوار خارج منه واحد الملزم، ما على باليش كي تقولوا في Alger الملزم، زعما كل الحديدة هكا عوجه وخارجه من التروطوار. ما شفتهاش انايا، راني جاي نقاري كيما هكا على امان الله. جاني هذاك على بالكم هذاك الكلوفي هذاك تاع ال parking اللي يبقى ارواح دخل منا خرج منا كيما هكا، تعطي demi باش تريح منها وكل شيء. جا وقف لي الصنب كيما هكا، قاعد يدخل في روحه. انا عارف شاني ندير، موالف نقرا ديك البلاصة. قاعد يدخل في روحه، قاعد نتبع فيه. هيا واحد طبطب، سمعت ال choc كيما هكا، واحد طبطب عليا من التاقه من الجهة الاخرى. حليت عليه، قال لي الدراجة راه تنفش. الرباني دراجة تنفش. درت كيما هكا، نصيب داك مول ال parking هرب، غير شاف الدراجة فرعتها اي هرب. هو تشانسي فوارن centre-ville، نصيب روحي الدراجة ال pneu مقطع. هيا صح سيدي، وليت نبدل فيه قمجه كيما هكا الاخر، زعما كنت مشدد ذاك النهار. هاي نصيب روحي بالزيت والكريك وكل شيء، زعما l'auto ما تعرفهاش en plus. صح معليش، صح معليش. mais كمل النهار، كنت نروح انا وخويا، نروحوا عند ال vulcanisateur. دار حط الدراجة في الارض، جاي ينسفها. Bon ورالي بلي مقطعه وكل شيء، ما عليناش. قلت له جيب لي pneu. صح سيدي، donc جاب لنا pneu tubeless. Pneu tubeless ما فيهمش chambre à air. صح، من يكون معمر pneu tubeless، من يكون منسوف، تبغي تزيد فيه la pression ساهله، دير هكا تنسف. بصح من ال pneu tubeless يكون خاوي complètement جديد، راك درته في la jante، كاين بلاص بزاف بينه وبين la jante، donc باش تنسفه كلي شوية مشكله. بصح هي تكنيك سهله، يدخلوه يعرضوه شوية كيما هكا، يدير واحد ال produit باش يشده شوية ويديروا la pression بزاف، يتنسف ويقدر في la jante. راني جايكم بشوية. هاد السيد هذا ما شحال البارح راه حال depuis بالك 20 ans ولا 25 ans حال vulcanisateur حياته. كي تشوف الطابليه تاعه، ça fait بالك 20 ans هو يستعمل فيها، تعرف باللي السيد ça fait longtemps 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 راه vulcanisateur. صح زين، ولا يعمر فيه بلي هو ما يتعمرلهش، دارك la pression à fond، ال pneu ما يتعمرش. صح سيدي، ما كانش دايرة مليح مع la jante ولا ما نعرف له. نروح نعاونه؟ لا، خليه يدير خدمته. صح سيدي، شا دار؟ تنشوف سيدي شمخ في الجرانين، جاب جرانين ولا شمخ فيهم، جاب جرانين واحد زوج ثلاثة، يشمخهم ويحطهم بين ال pneu و la jante. شمخ واحد وما تشمخ زوج وما تشمخ ثلاثة. راني نقول لكم لا ما شمخ واحد 10 كيلو تاع جرانين دارهم كاع كيما هكا. رحت عنده قلت له نسفاه كيما هكا. قال لي واه، ولا بصح نقول لك حاجة، غادي تخلي جرانين داخل فيه وسطها. قال لي لا ديو تكنيك، حنا جبدناها ومنا ولا قاعد يفهم عليا بلي حنا جبدناها، زعما ما تخافش. قلت له صح راني نشوف فيك، روح. قلت له بصح ما غاديش تنجم دير له équilibrage من بعد، لا خلي جراني فيه، لا ما خلي جراني فيه. صح سيدي، جراني ما خرجش الوا يخرج، عمره quand même ومن بعد عاود خواه، دخل يده كيما هكا دورها هي، عاود عمره مليح وجا يردها لي. جا يردها لي، انت ما ديرلاش équilibrage. واه صح سيدي، دار la machine تاع l'équilibrage. كم حاجة 45 minutes وانا واقف تما 45 minutes. Donc les plombs ولا يدير فيهم plomb قد طابله تاع الشيكولا، يدير فيه ويدير ويعاود ويدور ويعاود يدور ويعاود، وكل ما يدور تقول له ماشي équilibré، هو يزيد في les plombs، هو يزيد في les plombs، بعد عاود قلعهم كاع، بعد عاود جا، بعد جا ال patron وقف عليه تماك 3 quarts d'heure. هاد البني ادم هادو ça fait ديك 20 ans راهم يبيعوا في les pneus، 20 ans يبيعوا في les pneus، مازال تبحث لهم في حي ساعة. كيما البارح قلت لكم الجزائريين ça fait من 62 راهم يخراو في الكابينيات، سمحوا لي الكلمة، مازالوا ما سلكوهاش، مازال ال cabinet ما فراتش معاه، مازلنا عندنا مشكل معاه. صح، donc كملوا كيما هكا. من vraiment قود عليا، طلع لي زبل الراس. قلت له شوف، قلت له هذا ال pneu ملي غادي نكون في l'auto ونكون في l'autoroute ورايحه 140 ولا، قلت له هذا ال pneu هو اللي توشي. قلت له وانا نكون في ديك l'auto، قلت له ما نديرش فيه confiance دروك. قلت له الخدمة ماشي خدمة كاع، قلت له ساعتين راكم مع pneu، c'est pas normal. قلت له هذا standard، هذا هو في الجزائر، هذا هو standard. ايا ولا الخدام كيما هكا لا ومنا. جا ال patron قال له لا دروك قلعه، قال له قلعه وري له. قلت له نخلي journal داخل. قال لي لا ما خلي ال journal. قلت له قلعه باغي نشوفه. قلت له parce que انايا نقول لك الصح، قلت له غادي نخرج منا normal، قلت له في وجهك، قلت له غادي نخرج منا، ما وصلش لتصارى ولا، قلت له غادي نخرج منا، غادي نروح بلاصة واحدة اخرى عند ال candidat، نقول له قلع pneu و démonter قدامي باين contrôler. اي من سمع كيما هكا خافني ندي على la concurrence كلشي، عيد الماشينه بزعاف زعما رتخا كيما هكا دراك الاخر خوع قلعه في اللي قلعه داخل قد واحد 200 غرام تاع كارت مشمخ، كارت مشمخ. كل ما كيدور pneu pour l'équilibrer كان carte déplaça. هاي داير كيما هكا، داير كيما هكا، جبدها لي قيسي في الارض. وانا شو قلت لك من ساعة، ماشي زعما كنفرح ليها j'ai raison، je peux pas avoir raison في حاجة كيما هكا، زعما je suis dégoûté نقول لكم بصح. كي تشوف affaire كيما هكا زعما vraiment dégoûté. لو كان جا السيد بدا يخدم، كاع اللي بداو يخدموا، كاع اللي بداو débutants، même يكونوا formés ويكونوا يديروا غلطات، يديروا تقدر عليهم الله غالب، c'est normal. كاع فتنا، كاع on était débutants في un domaine ودرنا des fautes de base. بصح من تشوف واحد ça fait 20 ans يخدم، فوت ساعتين مع pneu غير باش يديرها في jante، هذا ما كان، ويبقى يشكل ويبقى، alors que pneu c'est quand même la sécurité تاع l'auto، c'est ال pneu c'est عندها دور كبير، عندها دور كبير فيها. donc voilà، انا قاعد داخل ومن بعد دار في la machine تاع l'équilibrage un plan قدنا هكا 3 minutes، le pneu était équilibré. عاود رد هنا في l'auto، mais رد قلت ما تكونتروليش la pression، contrôle la pression تاع pneu parce que نسفع على الزهر كيما هكا، contrôle la pression ونسى ما كونترولاش ثلاثة تاع الدراجة الاخرين. فتها، قلت صاي، قلت خسر وفارق، ما غاديش نبقاو. donc voilà، جينا خارجين، قال خويا، قال لها، قال normalement كنت عارف شنو ندير وكلشي، كنت عارف كي غادي ندير لها وكلشي. قال لها غير هذاك صاحبك، قال صاحبك، قال هذاك صاحبك ولا يتربب. جا خويا قال لها عجبني فيها هادي، قال لها، قال هذاك ماشي صاحبي، قال هذاك خويا كبير، قال له قدامها ما نهضرش كاع. قال اللي قالها هذيك هي. هاي سمع صاب روحها زعما صاب روح يدمروا لي من قدام، هذا ما كان. donc voilà، ما كانوا مشوكيني زعما العرب في هذه بزاف بزاف بزاف، وفي كل شيء على بالكم، في كل شيء، في كل شيء، في كل شيء. وما تشوف professionnel يخدم، وما تشوف professionnel يخدم يشوكيك. زعما هذه الحاجة اللي بقات لي vraiment كي نشوف الناس اللي يخدموا تماك، c'est le non professionnalisme. اذا كاين واحد في الجزائر professionnel في خدمته، ولا تعرفوا واحد professionnel في خدمته، غير زعما كتبوا لي commentaire عليه وعطوني اسمه، عطوني وين يخدم، parce que vraiment راني vraiment حاصل صح. تبالي بلي ديك البلاد راه شاده غير بالبركه. اي تهلاو في روحكم، تهلاو في روحكم الجماعه.